15 حيلة نفسية تسيطر على حياتنا. من هو صانع القرار والمتصرف الرئيسي في حياتك؟ أنت؟ وهل هناك أي شخص أو أي شيء يؤثر على قراراتك؟ لا أحد؟ هل أنت متأكد؟ في الواقع يخدعك دماغك باستمرار ويضعف إدراكك للواقع. ولكن قبل أن تتعرف على الظواهر النفسية 15 التي تؤثر بشكل كبير على حياتك وتسيطر عليها، احصل على إمكانية وصول غير محدودة إلى مصدر يرشدك خلال الحياة ولا يضللك أبداً. انقر على زر الاشتراك واقرع هذا الجرس لتبقى دائماً على الجانب المشرق من الحياة. 15. متلازمة الضفدع المغلية. تسمية هذه المتلازمة مستوحاة من تجربة حقيقية شملت ضفدعاً في ماء مغلي. إذا وضعت ضفدعاً في قدر فيه ماء بدرجة حرارة مريحة وبدأت بتسخينه ببطء، سينهك الضفدع نفسه محاولاً الحفاظ على توازن درجة حرارة جسمه، ولن يتمكن من القفز خارج القدر عندما يغلي الماء. ولكن إذا وضعته في ماء مغلي فهو سيقفز على الفور. يعمل الأمر بالطريقة نفسها مع البشر. عندما نجد أنفسنا في وضع مزعج، نفضل أن نعاني من مضايقات صغيرة حتى تستنفذنا إلى أقصى حد. العلاقات الصعبة والعمل الكئيب كلاهما أفخاخ نسوق أنفسنا لها، لأننا مترددون للغاية من تغيير الأوضاع. 14. التفكير المحافظ. يميل عقلك إلى التمسك بالمعتقدات القديمة وإهمال المعلومات الجديدة والتحقق منها. إليك مثال جيد. على مدى قرون اعتقد الناس أن الأرض كانت مسطحة. كان الأمر مريحا أكثر للتفكير به على هذا النحو. وإذا كنت تعتقد أنه من السخف التفكير بذلك اليوم بعد أن سافرنا إلى كل ركن في العالم والفضاء الخارجي، فمن الواضح أنك لم تسمع عن مجتمع الأرض المسطحة. هل تجد صعوبة في قول وداعا للمعلومات التي عفى عليها الزمن أو حتى المشاعر التي أصبحت بالية؟ إذا كان ذلك يغرقك عاطفيا قد ترغب في تغيير ذلك. 13. تأثير النعامة. عندما يتدهور كل شيء حولنا لا نرغب في الغالب في معرفة تفاصيل كثيرة عن مشاكلنا. هل يشبه هذا التصرف مخلوق من مملكة الحيوانات؟ نعم، أنا أتحدث عن نعامة سيئة السمعة التي تخبئ رأسها في الرمال، تتجاهل المعلومات التي تزعجك، مفضلا تجنب التفكير في المشكلة. ربما أنت سعيد لأن المعلم لم يصحح أوراق الاختبار بعد، لأنك لا تريد أن تعرف النتيجة. ماذا لو كانت سيئة؟ وينطبق الأمر نفسه على العمل والتقرير الذي سلمته منذ وقت طويل ولم تتلقى أي تعليق بشأنه. 12. تأثير النقطة العمياء. قد يبدو هذا متناقضاً، ولكن عدم القدرة على رؤية التحيزات المعرفية في أنفسنا هو أيضاً تحيز. يدور تأثير النقطة العمياء حول ذلك. يميل الشخص إلى رؤية المشاكل السلوكية لشخص آخر بينما يكون أعمى عن أخطائه، حتى تلك الأكثر وضوحاً. وقد أظهرت دراسة أجراها باحثون من جامعة كارنيجي ميلون وجامعة بوسطن وجامعة كولورادو بولدر وجامعة سيتي لندن أن كل شخص قد مر بهذا التأثير مرة واحدة على الأقل. إليك مثال واحد فقط. الأطباء الذين يتلقون هدايا من شركات الأدوية متأكدون من أن هذه الهدايا لا تجعلهم متحيزين لوصف دواء معين لمرضاهم، ومع ذلك هم على يقين بأن زملائهم يتأثرون بذلك ويتحيزون في الموقف نفسه. 11. استكشافية التوفر. نبالغ في الغالب في تقدير المعلومات المتاحة، خاصة عند اتخاذ القرارات. على سبيل المثال، سيقول الشخص الذي يدافع عن عاداته السيئة إنه يعرف شخصا دخن 3 علب سجائر كل يوم وعاش 100 سنة، ويستبعد الدماغ احتمال كون هذا المثال فريد إن لم يكن مزيف. يطبق الشخص تلقائيا المثال الجيد على ظروفه الخاصة ولا يقلق أبدا. 10. تأثير دانينغ-كروجر. عندما نتعلم كيفية القيام بمهمة جديدة تصبح فكرتنا عن موهبتنا متحيزة، مما يؤدي إلى تضخم احترام الذات. لهذا السبب يقدم المبتدئون نصائح يعتبرونها قيمة لزملاء أكثر خبرة ولا يلاحظون أخطاءهم، ومع اكتسابهم خبرة يدركون المقدار الكبير الذي لا يزال عليهم تعلمه ويتغير إدراكهم لذاتهم بشكل كبير. 9. تفضيل الخطر الصفري. أظهرت دراسة أجراها هاورد كونرايثر وهو بروفيسور في كلية وارتون
أنه إذا أعطيت الناس الخيار إما لتقليل خطر صغير إلى صفر أو تقليل خطر كبير بشكل ملحوظ، فإن الغالبية تختار الأول حتى لو كان له نتائج عكسية. إلغاء الخطر المنخفض لحوادث الطائرات أو تقليل العدد الهائل لحوادث السيارات بشكل كبير. غالبا ما يكون الخطر الصفري أكثر جاذبية لدماغنا. 8. ظاهرة بادر-مانيهوف. هل سبق لك أن لاحظت أنه عندما تتعلم كلمة جديدة أو مفهوما جديدا فإنه يبدأ في مترددتك؟ لقد سمعت للتو عن كريم مخاط الحلزون الجديد هذا، والآن تراه على أغلفة المجلات يتحدث زملاؤك عنه، وينصحك الإنستغرام بتجربته. يبدو أن العالم بأكمله أصبح مهووسا به. هذا الإعلان برعاية ظاهرة بادر-مانيهوف المعروفة أيضا باسم وهم التكرار. يأخذ الأشخاص الذين يؤمنون بالخرافات هذه الظاهرة كإشارة تستمر في الظهور لسبب ما. في الواقع كل ما في الأمر هو أن دماغك متحمس لأنك تعلمت شيئا جديدا أو شيئا لم تهتم به من قبل، وتبدأ من دون وعي بالبحث عنه في كل مكان. 7. تأثير الجمهور. ما الذي يجعلك تعمل بجد وتحاول أكثر؟ قد يكون المال أو الطموح أو تأثير الجمهور. في أواخر القرن ال19 لاحظ عالم النفس في جامعة إنديانا نورمان تريبليد أن راكبي الدراجات قادوا دراجاتهم بسرعة أكبر عندما تنافسوا مع آخرين بدلا من سباق الساعة. يصبح أداء الناس أفضل بكثير في وجود زملائهم أو عملاء أو أي جمهور آخر، ومع ذلك يتعلق ذلك فقط بالمهام البسيطة التي يعرفونها، في حين يميل أداء المهام الجديدة والأكثر تعقيدا إلى أن يكون أصعب مع جمهور المشاهد. وقد يرتبط هذا بالتوتر والضغط النفسي الذي تمر به. 6. تأثير الهالة. صاغ مصطلح تأثير الهالة عالم النفس إدوارد ثروندايك في عام 1920، حيث دعا ضباط قيادة إلى المشاركة في تجربة لتقييم مهارات جنودهم وصفاتهم، واتضح أن بعض الصفات تؤثر على الآخرين وكذلك الانطباع العام عن الشخص، ويعمل هذا في كل الاتجاهين الإيجابي والسلبي. وبالفعل عادة ما نعتبر المشاهير الموهوبين والجميلين أشخاصا صالحين دون أن نعرفهم شخصيا، وغالبا ما يحكم المشرفون على الموظفين بناء على خاصية واحدة إيجابية أو سلبية، مما يؤثر على الصورة الكبيرة. يمكنك استخدام تأثير الهالة لصالحك ومحاولة إيجاد أرضية مشتركة مع الغرباء. لذلك إذا رأيت أحد عشاق حرب النجوم أمامك لا تتردد في ذكر مدى حبك لهذا الفيلم أيضا، سيجعل هذا الشخص يستلطفك أكثر دون أن يعرفك حقا. 5. نظرية الإغراء للشركة. تستخدم نظرية الإغراء للشركة من قبل المختصين في التسويق الذكي عندما يريدون منك شراء المنتج الأكثر كلفة من بين منتجين في نفس النطاق، فإنهم يضعون منتجا ثالثا بسعر أعلى بكثير بجانبهما، والذي سيعمل كشرك لجعلك تشتري المنتج ذا السعر المتوسط سواء كان شوكولاتة أو زوجا من الأحذية. 4. تأثير آيكيا. تمت صياغة هذا المصطلح في عام 2011 بواسطة مايكل آي نورتون من كلية الأعمال بجامعة هارفارد، ودان موكون من جامعة يال، ودان إيرلي من جامعة دوكا. وكنتيجة لدراستهم استنتجوا أنه كلما بذلت جهدا أكبر في شيء ما كلما أحببته وقدرته أكثر. ولكن لماذا سمي تأثير آيكيا؟ حسنا، على الأرجح أنك تعرف مقدار الجهد الذي ينبغي عليك بذله لتجميع ذلك الأثاث السويدي، ويعمل الأمر بنفس الطريقة مع العلاقات. 3. تأثير دلو السلطعون. هل سبق لك أن لاحظت أن السلطعون المصطاد في الدلو لا يمكنه الزحف للخارج إلا إذا كان بمفرده؟ عندما تكون هناك سلطعونات أخرى في الداخل تبدأ في سحب من يحاول الفرار للأسفل. المجتمع مثل ذلك تماما، لا شعوريا لا يريد الناس أي شخص حولهم أن يغير حياته للأفضل، لأنهم سيبدون أسوأ عند المقارنة به. على سبيل المثال، عندما يقول عضو في مجموعة أنه يريد الذهاب إلى النادي الرياضي، يحاول البقية تغيير رأيه حول ذلك من خلال قول: أنت رائع كما أنت، لماذا تحتاج إلى القيام بذلك؟ وهكذا، لأنهم لا يريدون أن ينجح الشخص ويجعلهم يبدون أسوأ. 2. تأثير الدكتور فوكس. هذا التأثير قوي بقدر ما هو خطر محتمل، لأنه يجعل المعلومات المشكوك فيها جذابة للجمهور. السبب هو الكاريزما.
يثق معظم الناس في كلمات المتحدث الفصيح، وفي الغالب لا يلاحظون الفجوات في المنطق أو حتى المعلومات الخاطئة. في الوقت نفسه تبدو كلمات الأشخاص الأكثر كفاءة والأقل إقناعاً أقل أهمية. هذا هو السبب في أن الطوائف والعلوم المزيفة تحظى بشعبية كبيرة حتى اليوم. 1. التوقع العاطفي. تخيل أنك في علاقة جديدة، تشعر أنك مفتون بشريكك الجديد، ويتم خلط هذه المشاعر بسهولة مع الحب. يصور دماغك عرسكما المستقبلي، وتتخيل كيف ستكون حياتكما جميلة معا. ومع ذلك عندما يختفي الشغف الأولي بينكما قد تشعر بخيبة الأمل، لأن شريكك لا يرقى إلى مستوى توقعاتك السابقة لحياة جميلة. وينطبق الأمر نفسه على كل ما تتوقعه كثيرا. كلما انتظرت حدثا ما، كلما شعرت بسعادة أكبر حوله مقدما، وكلما أصبحت أقل سعادة عندما ينتهي الانتظار. هل لاحظت أن أي من هذه الظواهر أثرت على حياتك؟ أخبرنا في التعليقات أدناه، ولا تنسى أن تمنحنا إعجابا وانقر على اشتراك لتبقى على الجانب المشرق من الحياة.